مازلنا معكم في Café Culture. ضيفنا الفنان والمطرب الشعبي رمزي دغمان. ورانا البحر متميز، بحر مميز، باش عدالتنا كل كما قلت قبيل باش يعملوا صراحة راحة وباش يحترف على كل حاجة حقيقة. إلى غير ذلك، قبل ما نحكيو على الصراحة والراحة، رمزي عندك البحر. وانا بطبيعتي نحب ياسر البحر. تعوم مال؟ لا، نخواف من البحر، نحب قعدته، نحب قعدته، نحب قعدته، نحب القعدة نتاعو، ما نحبش عومانه، نحبه في الليل، ما نحبوش في النهار. عليه؟ والله كيك يا شيخني، يجيني فيه الالهام، يجيني فيه برشا حكايات، نبدا هكا عندي حكاية مثلا نحكي مع البحر، عندي باش نخمم في projet باش نعمله نحكي مع البحر، معناتها يعطيني برشا برشا idées، برشا idées. يجاوبني بالفن. جاوبك مثلا؟ جاوبني مثلا نقول له انا شو يحكي معاك توا؟ انا احكي لي شو يحكي معاك وجاوبني بالفن. انا نقول له لا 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 لا، والله خليني نرتاح، والله خليني نرتاح، قلبي في جراح، قلبي في جراح، الموج معاندني، ما لقيت اللي سندني، الموج معاندني، ما لقيت اللي سندني، لاصحابي يا مرمتني في زرداب الكل جراح، في زرداب الكل جراح، خليني والله خليني، والله خليني نرتاح. تيرارارارارارا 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 تيرارارارارا تيرارارارارارا تيرارارارا تيرارارارارارا تيرارارارارارا. الايام اللي لعبت بينا الانسان، قالك في همومك خلينا. الايام اللي لعبت بينا والانسان، قالك في همومك خلينا نرتاح ويزيد اللي تعدى علينا. الايام ويا الايام نرتاح ويزيد اللي تعدى علينا. سهر الليالي والدموع نواح، خليني والله خليني نرتاح. اوصل محلاك ال vue هذيك، اوصل لها، اللهم صل على النبي، اوصل لها ال vue محلاها ومحلاها اللمة، اللهم صل على النبي. صلى الله عليه وسلم. رمزي، طبعا كي تشوف البحر شو يتذكرك à part ça قد تحكي واحد كل؟ قلت لك فيه برشا معاني البحر، قد ما نوصف باقي شوية راهو برشا. ديما تغني في البحر؟ برشا، ما ديما نغني في البحر، ديما نغني، ديما نكتب، ديما نلحن في البحر. ساعات انا نجي للبحر يجيني لحن الهام هكاك، يجيني مثلا خليني نرتاح، جات في البحر. برشا غنيات جاو في البحر، برشا برشا غنيات. رمزي، قبل ما تغنينا غنية يغيب القمر حصريا في عنا احنا عند موزيكانا تي في في Café Culture، كلمة ختام، شنو جديد à part غيب القمر؟ مستقبلك؟ شنو حاجة حضرت شي حاجة في الصيف ولا حاجة؟ احكينا الجديد تاعك انت قبل من عندي. والله جديد عندي staff كامل نخدم به ان شاء الله. عندنا مشروع تاع بالي كبير برشا باش ندخلوا به المهرجانات الصيفية السنه، و déjà عندي single واحد اخر بعد يغيب القمر ان شاء الله باش نحضروا ونشوفوا كيفاش وقتاش نهبطوها ما قبل ال saison ان شاء الله. وان شاء الله انا نخدموا ان شاء الله كل شيء بالتسهيل مع عند المولى سبحانه وتعالى، واللي فيه خير ربي يسهل فيه. ونشكر الكل اللي يحبوني، ونشكر الكل اللي يحب رمزي دغمان واللي دعم في رمزي دغمان. وانا نقول لكم راهو ان شاء الله ديما جديد ثم، وان شاء الله من حسن الى احسن، وان شاء الله ديما تسمعوا ديما كل خير. قبل ما نختموا معاك، على خاطر حكينا على قبل الفاصل على التواصل معاك مع ال fans تاعك على الفيسبوك، كيفاش؟ تواصل معايا في الفيسبوك، يحبوني برشا، معناتها انا محبوب. تهبط الاغنيين وتهبط. اي محبوب انا، يحبوني على الفيسبوك ويحبوني ونحكي انا مع العباد، معناتها انا معناتها les faux profils كيفاه؟ والله هذوكم الناس ساعات نقولوا لهم راهو مثلا عندي راهو compte piraté، راهو هكذا. كيفاش نعرفوا ال compte صحيح تاع رمزي ولا؟ والله توا ال compte انا عندي déjà ال compte نتاعي، مثلا عندي تو ال compte الصحيح نتاعي انا اللي انا شاد تليفون وعندي تصويره كريمة تاع شمس فام نوجه لها تحيه، ومعايا سميه الحثروب. وبالاضافة ان شاء الله هذه راي القناة تابعه الامارات، chaîne تونسية تابعه الامارات، وان شاء الله نجيكم غادي الامارات والجاليه التونسية في الامارات ونعملوا حفلة وتتوحشوا كريحه البلاد وريحه ال drapeau تونس، وتحيا تونس. مشاهدي الكرام، هكا نوصل للختام برنامج Café Culture. ان شاء الله عجبكم الحوار مع رمزي دغمان. نتقابلوا ان شاء الله الحصة القادمه. نقول لكم bye bye. ما تنساش تتواصلوا معنا على صفحتنا موجودة على اسفل الشاشة على الفيسبوك. كان معكم كمال، نتقابلوا حلقة قادمه. bye bye. يغيب القمر ويروح يبقى خيالك، يطول السفر في الروح يبقى دلالك، يغيب القمر ويروح يبقى خيالك، يطول السفر في الروح يبقى دلالك، طول العمر يروح بعدك حبيب الروح، طول العمر يروح بعدك حبيب الروح.